صباح الخير شباب. طبعا مستمر الفيضان والمجاري تنضح، بس اليوم الحمد لله المي ما صعد علينا، نفس المستوى يعني. وهاي العالم طفرت هجت، وعندك هاي وسيلة الانقاذ الكرابة صارت. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. بكل واحد مسؤول على المجاري، على الماي، بكل واحد موظف ومقصر بشغله وياخذ راتب، حسبي الله ونعم الوكيل. وراتبك كله حرام، ما طول مقصر بشغلك انت، ها، وما طالع شغلك وتستلم راتب، حسبي الله ونعم الوكيل بيك. ماشي. اذا كنت موظف كاتب، اذا كنت موظف يعني عامل، حسبي الله ونعم الوكيل بيك. يعني انت تاخذ راتب وهذا شغلك، تطلع تنقذ العالم، تسوي المجاري، تسحب الماي، تلم الزبل، تكنس بالله عوفك تكنس، هاي لين وين تكنس؟ بالماي تكنس لي فوق. بس عيب عليكم، استحي شوية، خلي عندكم غيره. الشحب غرقان طايح حظه. ليش هيج بابا؟ ليش هيج؟ ماكو غيره، انسانية ماكو. ما تقولون عالم عندها اطفال، شلون تاكل، شلون تجيب اكل لاطفالها. حسبي الله ونعم الوكيل بيكم من الصبح، حسبي الله ونعم الوكيل.